الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فيا أخي الزائر، لو وفقك الله جل وعلا لزيارة مسجد النبوي وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فعليك أن تراعي عدة آداب، لأن الله جل وعلا ما أوصلك إلى مقام عام فحسب، بل أوصلك الله جل وعلا إلى بقعة عظيمة من بقاع الأرض، فيجب عليك أن تراعي عدة آداب. فعليك أن تذهب على قبر النبي صلى الله عليه وسلم وتقف أمام قبر النبي صلى الله عليه وسلم وسلم عليه، ثم قل: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا سيد الأولين والآخرين، السلام عليك يا سيد الرسل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، وأشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة، فجزاك الله خيرًا عن جميع الأمة، عن صغارنا وكبارنا. ثم تحول قليلاً إلى يمينك فتقف أمام قبر أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وقل: السلام عليك يا خليفة رسول الله، فجزاك الله خيرًا عن جميع الأمة. ثم تحول قليلاً مرة أخرى إلى يمينك أمام قبر عمر رضي الله تعالى عنه وقل: السلام عليك يا أمير المؤمنين، فجزاك الله خيرا. أم قل مثل هذه الألفاظ. ويا أخي الزائر، إياك أن تتمسك بشبابيك الحجرة أم بشبابيك الروضة كما يفعلون الناس عامة، لأن فيه إساءة الأدب. وإياك أن ترفع صوتك، لأن رفع صوتك سبب لحبط أعمالك، كما قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. وهذه الآية مباركة منقوشة ومكتوبة الآن على الروضة الشريفة. وتخيل أن النبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامك ويجيبك، كما ورد في الحديث، كما روى إمام أبو داود رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي نائيا أبلغته. فلذا تخيل وتفكر أنك كأن أنت أمام النبي صلى الله عليه وسلم والنبي حي يرزق في قبره. فنسأل الله تعالى أن يرزقنا حسن الأدب، أن يرزقنا بهذه النعمة العظيمة، أن يوفقنا بشد الرحال إلى مسجد النبوي وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم.